اسمعني يا هدهد الجناين، الموضة اللي طالعة وكل راجل يشتكي من مراته الستات نكدية، لو بوزها يقطع الخميرة من البيت، حوش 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 حوش. وانت بوز امك ده ايه؟ ها؟ بيسعد القريب ولا بيجلب الحبيب ولا بيقوي الصحة ويمنع الكحة؟ مدفوق. ده انا من ساعة ما اتجوزتك ما شفتش سنانك في ابتسامة، انا ما بشوفهاش غير وانت بتطفح. وخرس زوجي، ها؟ انا بسمع صوت شخيرك اكتر ما بسمعك، ولما بتتكلم جعان زهقان تعبان فلسان مرضان جربان. انما تخرج بره بقى، ها؟ في الشتاء تعوم والابتسامة تترسم على وشك ولا ابتسامة الموناليزا. فشل ابتسامة الموناليزا، انما تيجي داخل البيت بتقلع ابتسامتك بره، ولا الطفل المؤدب اللي بيقلع شبشبه وداخل البيت عشان امه ماسحة الارضية. قال الستات نكدية، حوش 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 حوش. انت بس يا بحر الفرح وترعة المرح وهرمون السعادة، يا مصدر الابتسامة والضحك، يا ينبوع الفرفشة، يا مطر النعنشة اللي نزل عليا وذروة الأرض من تحت رجليا. اسمع يا غالي، الشيخة سعاد صالح قالت من حق الزوجة تضرب جوزها عشان تأدبه. انا مش هضربك، انما قسما بالله هعاملك زي ما عملوا في سليمان الحلبي واعدمك على الخازوق.